تقدم علي غيط نائب رئيس اللجنة المعينة لإدارة النادي الإسماعيلي باستقالته إلى وزير الشباب والرياضة جوهر نبيل من عضوية لجنة تسيير أعمال النادي الإسماعيلي. وقال علي غيط في الاستقالة الرسمية التي تقدم بها: أتقدم إلى سيادتكم باستقالتي من عضوية لجنة تسيير أعمال النادي الإسماعيلي. وأضاف علي غيط: لقد قبلت هذه المسؤولية في واحدة من أصعب المراحل التي مر بها النادي الإسماعيلي، ليس بحثا عن منصب أو مكسب، وإنما دفاعا عن كيان أفنيت جزء كبير من عمري في خدمته. وتابع: وعند تولي سيادتكم المسؤولية استبشرنا خيرا، وتقدمنا بعدد من المقترحات والحلول المشروعة التي كان من شأنها توفير موارد حقيقية للنادي الإسماعيلي ومساعدته على تجاوز أزمته المالية، إلا أن جميع هذه المحاولات لم ترى النور، وبقت الأزمات تتفاقم والوقت يمر دون انفراجة حقيقية. وأشار علي غيط: وقد سبق لي التقدم باستقالتي، إلا أنني عدلت عنها استجابة لطلب السيد المحافظ، احتراما وتقديرا لشخص سيادته ولما يبذله من جهود، أملا في تحقيق الوعود التي طرحت آنذاك لحدوث انفراجة تساعد النادي الإسماعيلي على تجاوز أزمته. إلا أن الواقع حتى هذه اللحظة لم يأتي بما كنا ننتظره. وأوضح علي غيط: وللأسف فمنذ تمسكنا برفض التفريط في هوية النادي الإسماعيلي ورخصته وتاريخه، اصطدمت كل محاولاتنا لإيجاد حلول عملية بعراقيل متتالية، بينما تعرضنا لحملات متواصلة من الهجوم والانتقاد، رغم أن كثير من الملفات والتحركات كانت تقتضي العمل في هدوء بعيدا عن الضجيج وحفاظا على فرص نجاحها. وأكدوا اليوم وبعد أن بذلت ما أستطيع من جهد وتحملت ما أستطيع من مسؤولية، أصل إلى قناعة كاملة بأن الاستمرار لم يعد مجديا في ظل المعطيات الحالية. وأكمل: لذلك أتقدم باستقالتي متمسكا بموقفي الرافض لأي تفريط في اسم النادي الإسماعيلي أو تاريخه أو رخصته، وسأظل على هذا الموقف في اعتباري واحد من أبناء هذا النادي العريق قبل أن أكون مسؤولا فيه. واختتم علي غيط: وأغادر مرفوع الرأس مطمئن الضمير بعدما بذلت كل ما أملك من جهد وخبرة وعلاقات، وتحملت ما لم أكن أتصور يوما أن أتحمله من أجل هذا الكيان.